هذا الفيديو وطيني رايك، شاهد لي. السلام، مرحبا. شلون صحتك؟ زين ان شاء الله؟ إيه، هلا شيخنا ابو احمد، يا مرحبا. غازي، غازي، شلون غازي؟ الله يعزك عمي، يطول عمرك. غازي، انت عمامك بالديوانيه، مو؟ نعم. وانت ماخذ عطوه وراح تجيب عمامك من الديوانيه وتجي تحول. والله عليك صوت على صوته وقف. الله يطول عمرك ويسلمك. وقف الصوت. وانا عندي تك تك متفلشه وعندي ابني مكسر. واريد اسويها لله سبحانه وتعالى، انت بعد لا تجي، طايحة من ساعة الله بالتليفون. الله يطول عمرك. اي لا. يغفر لنا. الله يسلمك، لا تجي ولا تحول ولا هذا شان اللي اريد ابو احمد. ولا تجيب عمامك طال عمرك، وانا راح اتحمل ابني واتحمل التك تك مالته. اي له بالصحة والعافية ابو احمد. عمي عمي يا ابو احمد. عيني. والله وبالله وتالله، شنو اللي تريد؟ انا بساعتك قلت لك والله. أدري، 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 أدري. امور عشائر، لا والله صرنا كيسر وتمشي على ادري. الله. وداعتك صار لي يومين افكر بيها. انا باكر نجيب عمامك وجيب وادم وهاي محافظات وصعبة علي، وانا بحياتي لا مغرم واحد ولا ماخذ فصل غالي. والله والله، شوف، هي مو مسألة فصل ولا مسألة، لكن سبحان الله سبحان الله أن الله عرفنا عليك بس. الله يسلمك ويحفظك. أي. سلمنا سلمنا، وهاي ناس امام الله وامام الناس هاي تسمعني طايحة قلب ولسان. الله. انا خسرت تكتيك وانا طيب ابني بحيل الله وهي البيت قربه الى الله تعالى. عليك والله يا ابو احمد، والله والله وحق هو عليك يا احباب خير، عندي مجهز لك شيء يليق بمقامك حيل حيل، مو بي. ممنون ممنون ممنون. لا ممنون. عظيم. لكن قلت لك ابوي والله وهو بلاتين وافترت ريله هاي اخوي وعود اريد اجهز، قلت ان شاء الله نصفها عيد حنا يمك. لا، سالم سالم، هذا التليفون كان. والله انا ودي يستحي تمشي له على كبك طبعا. الله يحفظك، الله يسلمك. اي واحد. سلمنا سلمنا حبيبي، حياك الله. الشكر عمي ابو احمد. حياك الله، يا مرحبا، جزاك الله الف خير، حياك الله. كل سالم. الشكر عمي، كل الشكر. في امان الله، هلا غازي، هلا بيك سالم. سيد كريم. الله يحفظك. شو تقول هذا اللي؟ الله يخلي هسه وليداتك. نديم ناصر السليماوي طيح هذا الصواب مال ابنه. والله جزاه الله الدهس. خير، هو رجل هذا مبدع دائما، انه احنا دائما ثمره اعمالنا نشوفها بهذا الرجل. الله يحفظك يا راقي، مولاي. محترم. جزاك الله الف خير. هو فعلا حكيم. لا. نديم رجل راقي محترم، تواصل بالمجتمع، يفي بالغرض. طال عمرك مولانا، حكيم وين؟ نايم للظهر، كل شيء ما يدري. حكيم اخوك. حكيم اخوي كبير. ابو فراس، شو تقول الطلعة مال إحنا نديم؟ بالنسبة الشيخ نديم، نديم قدوتنا، نديم رجل للستر مصلح، الله يطيل عمره ويخلي ولده ويخلي عمامه ويحفظه على هاي.